السلام عليكم متابعين ومتابعات الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد على القناه. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو يا ربي باحسن الاحوال. اليوم غادي نشارك معكم واحد النهار زوين بزاف، مدينه السعيديه، مدينه حمامات الزرقاء. يعني واحد البلاصه اللي رائعه ما شاء الله، يعني واحد الاجواء اللي صيفيه. كما كتشوفوا معايا تشاركت معكم بعض المقاطع، يعني مقاطع هكا خفاف باش ما نكثرش عليكم الفيديو ويجيكم الفيديو طويل. كما كتشوفوا معايا هذا الصور راه معروف مدينة السعيدية. كما كتشوفوا معايا هذه هي الطريق ديال السعيدية، يعني حدا الجامع بالضبط. كما كتشوفوا معايا. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نال الاعجاب ديالكم، يكون خفيف ظريف عليكم، وخليكم على فيديو حتى الاخر. غادي نشارك معكم هكا حويجات، يعني بما كاين هكا نشاركها معكم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. تنساوش اخوتي حتى تكملوا الفيديو حتى الاخر، واحد البصيمه كتجي عليا. كاميون 35 درهم، فيديو 35 درهم، هذيك الشباده 35 درهم، هذوك اللي 40. نتمنىكم ما كتشوفوا معايا يكون هذا الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم، يكون زوين وبسيط. كتشوفوا معايا هنا الاجواء اللي رائعه في مدينه السعيديه، يعني واحد البحيره اللي رائعه والله ما تسخن. مع الجو ديال السعيديه البنات والله ما كتسخاو كاع منها تخرجوا، يعني واحد الجو اللي رائع. يعني كنقولوا كالصباح كالعشيه الجو عامره، يعني كاين اللي كيجي حتى العشيه اللي كيجي، وكاين اللي راه كيجي في الصباح. يريح النفس، يعني الهدوء الطبيعي، يعني واحد الهدوء اللي رائع يا المتابعين ديالي. كما كتشوفوا معايا هنا صافي حنا سالينا، كما كتشوفوا معايا حنا سالينا الطبحيره ديالنا وحنا غاديين صافي. كتشوفوا معايا الاجواء ديال العشيه هنايا، الناس عاد العشيه كاين اللي كيجي عاد كيريح بداك الهواء وداك الشيء، كاين اللي كيخلي حتى العشيه كيصعب القهوه وكيجي. المهم هذه هي الاجواء اللي كاينه هنا. كتشوفوا معايا داروا هذا هنا، كما كتشوفوا معايا دايرين هذا المعرض اللي جاي على الطريق ديال السعيديه، سياحي، يعني البلايص فيهم زوين لداخل، كيبيعوا الحوايج هكا، المنتوجات اللي رائعه صوالحات هكا، كيجيو الفاكونت هكا، يعني الناس كيجيو يتغداو منه، كيجيو يعني من البلاد على برا، يعني الروميات، يعني المهم كاع الناس كيجيو يدخلوا يتفرجوا، يعني يشري. كاين اللي كيتغدى، كاين اللي غير كيشوف. المهم انا صورت لكم على برا وصافي، كنت لاهي يعني مزروبه، داكشي علاش ما صورت معكم والو لداخل. كتشوفوا دايرين تبارك الله كبير، وكيديروا حتى المهرجانات في الليل اللي بغى يمشي، يعني كيديروا هكا السهرات في الليل.
راه السيرك تبارك الله راه الأسعار طالعة في السيرك 20 درهم البلاصة، يعني 400 دورو البلاصة البنات. كما كتشوفوا معايا راه كيبان لكم السيرك خاوي، حيت عاد كيحلوه ما كيحلوش من مع الصباح، كعارفين مع الحرارة وداكشي كيحلو حتى لمور العصر، يعني حتى كيبرد الحال وعاد الناس كيخرجوا من البحر عاد كيجيو للسيرك، يعني هنا عاد كيبداو يحلوه. كما كتشوفوا معايا يعني علاش داكشي علاش راه خاوي. المهم على حساب الركبه راه 20 درهم البلاصه الدوره في السيرك.